زيارتك من دولة باكستان، وهذه السنة الثامنة حسب ما ذكروا أنه موجود هنا للمشاركة في هذه الخدمة. هل يا ترى هذا حب الحسيني أم أنت يعني دافع خاص من عندك؟ لا، هاي حب الحسين عليه السلام، وخاصة هنا صار لي تقريبا 8 سنين تعلمنا من أهل العراق هذا الخدمات زوار أبا عبد الله الحسين السلام، ولا نهدي هذا الطريق كل سنة. أيام الأربعينية ومحرم نحن نجي بنخدم ويا زوار شيخ العراق ويا خدام زوار أبا عبد الحسين في العراق. زين، طيب ايه الفرق بين العراق وبين باكستان؟ يعني التآخي، العطاء، المحبة الحسينية.